الحاجة أم الاختراع، مثلا يتبادر للذهن عندما نقف عند اختراع أو مبادرة ما. ابقوا معنا وهذه التغطية الخاصة مع أبطال اللواء المدرع 34 الفرقة المدرعة 9 الذين تمكنوا من صنع عدد من الأجهزة التي أثبتت كفاءتها الفنية العالية. ابقوا معنا والتفاصيل. روح الحبيب. إذا مشاهدينا الكرام، المبادرة الأولى هو تصنيع قاعدة فحص اشتغال المحرك الدبابة على الأرض قبل تركيبها على المحرك. راح يتحدثنا عن صاحب هذه المبادرة، الفكرة منها، الضرورة اللي دعت اللي نخترع هذا الاختراع. نعم، هاي قاعدة فحص المحرك مال دبابة 72. قاعدة الفحص تخلي المحرك على القاعدة، تثبت عطات مثلا اكو من وضوح، اكو شغلات يعني تشيك على القاعدة ويما بعدين شد على الدبابة. يعني يكمل بكل اكماله، من ضغطه، من زيته، من تشغيله، كفاءة المحرك، اشتغاله، وبعدين نقله وين الدبابة. اخر مرحلة هاي مال قاعدة الفحص مال محرك الدبابة. تجي بعدين نتائج تجفيت المحرك. تجفيت المحرك من المرحلة الأولى السلندر عندنا كامل، بعدين نحول كوراته، من كوراته البساتم عندنا والبوش ورنقات. بس المبادرة بادر بها من زمان، مبادرة وقف ويا عقد عدي وسيدان باللواء وقائد فرقة. مبادرة دعموني بالشغلة هاي، وخطة العمل نجحت الحمد لله والشكر. فرقة كاملة 35 محرك انتجنا يعني بصورة جيدة جدا. هذه هي غرفة المحرك للدبابة 72. بعد ما يجينا المحرك متضرر نتيجة الاستخدام أو إصابة بالمعركة، راح يتم فتحه هنا بهالمكان هذا، وينتقل المحرك إلى ورشة التصليح هي جماعة المحركات. احنا هنا نقوم بفحص الأسلاك الكهربائية، أو إذا أكو سلك متضرر أو بقطع أو بشي نرجع نعيد تأهيله من جديد أو نبدله. كذلك نفحص الجوينات الموجودة، أخاف أكو جوين متضرر أو قطعة متضررة نحاول استبدالها بقطعة أخرى. وكذلك نديم المنطقة كلها ونرجع عليها فحص هيدروليكي، نفحص مكان الهيدروليك، نفحص مكان السلف مالتها أخاف به ضرر، نفحص الحساسات اللي موجودة بالمحرك، نفحص أجهزة المناقلة، نفحص كل قطعة بيها ونتأكد من أنه كل شيء موجود. أيضا مشاهدينا الكرام، مبادرة أخرى وهي مثل ما تلاحظون جهاز سحب المدفع الاصطناعي. صاحب المبادرة موجود، راح يحكي لنا عن هذه الفكرة والحاجة اللي دعت أنه يقوم بهذه المبادرة. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أني نائب عريب بهاء عبد الحسين جواد شبلي، سريع دبابة ثانية، كتيبة دبابة ثالثة، اللواء المدرع الرابع 33 الفرقة المدرعة 9. افتكرنا هذا جهاز سحب المدفع الاصطناعي في سبيل حالة المعركة. قبل كانت تروح الدبابة للمعمل تتأخر بالمعمل، فافتكرت هاي على السيد الآمر المحترم، فأخذت الأوكي من عنده، قال لي سوى هذا الجهاز وعملنا به بالورشة مال اللواء، وباقي من الحاجات اشتريناها من السوق المحلية. فائدة هذا الجهاز هذا فائدة مالته مثل المدفع إذا يتأخر توقف الدبابة بالرمي السنوي. أيضا قبل الرمي السنوي لازم نعمل به على مود فحص مقياس الزيت وفحص الحشوات البادية اللي بداخل المعمل. إذا مشاهدينا الكرام، هذه أيضا مبادرة أخرى، جهاز سحب المدفع اللي يفيد مثل ما تحدثنا صاحب المبادرة أنه صيانة المدافع العاطلة، وأيضا إدامة المدافع اللي غير مستخدمة، وأيضا هذا يصب في الصالح العام. هذه هي معداتنا اللي قاتلنا بها الإرهاب ودحرنا داعش بها، واليوم لازم نكون على أهبة الاستعداد وجاهزة أيضا لخوض أي معركة. لا سمح الله لا نريد المعارك، لكن يعني لازم ناخذ كل الاحتياطات لتأمين بلدنا. أيضا مشاهدينا الكرام، مبادرة أخرى لأبطال اللواء المدرع 34 هو جهاز
فحص حاقنات الوقود، راح يتحدث لنا عنه صاحب المبادرة. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحقيقة هذا الجهاز عملناه محلي لفحص حاقنات الوقود المحرك تي 72، وعملناه محليا يعني تصنيع محلي. هنا عملنا اشترينا مواد من القياس والخزان من الاسواق المحليه، فاخترعنا هاي الجهاز تصليحه محلي هنا موجوده، نفتحها ونعيره على المقياس ونشده على المحرك. إذا مشاهدينا الكرام معنا السيد العقيدي مدير إعلان الفرقة المدرعة التاسعة اللي يوثق مراحل هذه الورش وآلية عملها، راح يحدثنا بصورة عامة عن طبيعة عمل في هذه الورشة. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أن تمكنت قطاعات الفرقة المدرعة التاسعة بالاشتراك بعمليات التحرير وفي كافة قواطع المسؤولية، وأثناء المعارك هناك كانت إصابات لبعض الدروع، حيث تمكنت مفارز التصليح التابعة للهندسة الآلية الكهربائية ومفارز التشكيلات والوحدات بتصليحها ميدانيا وعادتها إلى الخدمة لغرض إدامة زخم المعركة. وخلال هذه الفترة اكتسبوا مفارز التصليح خبرات متراكمة، حيث استطاعوا بالعمل بخطوط الخط الثالث وليس من اختصاص الفرقة وباقي التشكيلات. بعد انتهاء عمليات تحرير وانتهى الواجب اللي تكلفنا به، وعادت قطاعاتنا وكتايبنا إلى معسكراتها. كمبادرة من سيد أمر اللواء المدرع الرابع ثلاثة المحترم، باشرنا بحملات إعادة تأهيل وتصليح الدبابات والناقلات اللي عادت من الواجب. احتاجينا بهاي الحملة مبادرات نسويها احنا تفيدنا بأعمالنا، اللي هي جهاز فحص المحرك بعد ما نفتحه من الدبابة نديمه، إذا يحتاج تصليحات بسيطة نصلحها، وأيضا موقعي على الأرض نشغله قبل ما نربطه بالدبابة. أيضا عندنا مبادرة ثانية كملناها اللي هي آلية سحب المدافع. الدبابات تحتاج بين فترة وفترة إلى سحب اصطناعي، في سبيل أنه الحشوات اللي موجودة باسطوانات المصد والإرجاع المنظومة الرفس لا تنتهي وتعطل. هاي المنظومة قبل كانت موجودة عندنا بالجيش، لكن حاليا ما موجودة عندنا ولا توفر بالمعامل، فاضطرينا إلى أنه نسوي مبتكر ويفيدنا أيضا بالعمل مالتنا. جهاز فحص الحاقنات الوقود أيضا كملناه وحاليا دا يشتغلون بالفحص الحاقنات. تلك المبادرات وثمرتها جاءت نتيجة للاستغلال الصحيح للموهبة والإرادة والعزيمة التي يمتلكها الأبطال. من مقر اللواء المدرع الرابع والثلاثون لإعلام وزارة الدفاع، فائق العطواني.